السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. عليك التحديث بسرعة. مايكروسوفت تقوم بإصلاح ثغرة أمنية خطيرة في الويندوز وترسل التحديث إلى جميع المستخدمين. يعد الأمان قسما متزايد الأهمية في نظام تشغيل ويندوز لأسباب مختلفة. نقوم بتخزين المزيد والمزيد من البيانات الحساسة على أجهزة الكمبيوتر لدينا، ويتطلع المهاجمون إلى الاستيلاء عليها بطرق مختلفة. يدرك عملاق البرمجيات مايكروسوفت كل هذا تماما، وبالتالي الوظائف والتحسينات المختلفة المتعلقة بحماية أجهزة الكمبيوتر لدينا علاوة على ذلك. وهذا أمر واضح في التحديثات والتصحيحات المختلفة التي يرسلها إلينا بشكل دوري، وكلها تتعلق بالأمن. نخبرك بكل هذا لأن الشركة أرسلت لتو تحديثا مهما لتصليح ثغرة أمنية خطيرة تم اكتشافها مؤخرا. ولإعطائك فكرة أفضل عما نتحدث عنه، فهي ثغرة تستغل تثبيت برامج معينة في نظام تشغيل على وجه التحديد. نحن نشير إلى ثغرة أمنية خطيرة في نظام تشغيل الويندوز يستغلها المهاجمون لتثبيت برامج ضارة على أجهزة الكمبيوتر للمستخدمين، لدرجة أن هذا الخلل الأمني يستخدم مكون MS App Installer يتيح ذلك للمهاجمين تجاوز إجراءات الأمان التقليدية وتثبيت برامج خطيرة في الخلفية أثناء تصفح الويب. وقد وجد الهاكر طريقة لتثبيت تعليمات البرمجية الضارة الخاصة بهم بعد تنزيل تطبيقه وتثبيته مباشرة من موقع ويب. علاوة على ذلك، فإن أسوأ ما في كل هذا هو أن نظام تشغيل ويندوز نفسه لم يكن مستعدا لاكتشاف هذه الثغرة الأمنية. ومن الجدير بالذكر أن الحيلة التي استخدمها المهاجمون في هذه الحالة تحديدا تتطلب اختصارا مخفيا يسمى MS App Installer. هذا هو بالضبط المكون الذي يسمح لهم بإدخال البرامج الضارة الخاصة بهم إلى أجهزة الكمبيوتر التي تعمل بنظام الويندوز. ولكن لحل كل هذا قامت مايكروسوفت نفسها الآن بتعطيل هذا الاختصار من خلال التحديث الذي أرسلته لتو. وهذا يعني في الأساس أن أي تطبيق يتم تنزيله من موقع الويب يجب أن يخضع لفحص أمني إضافي. يتم إجراء هذا التحليل تماما كما يفعل نظام التشغيل عادة عندما نقوم بتنزيل أي ملف آخر من الإنترنت. الواقع يظهر الخلل الأمني عندما تسمح مواقع الويب بتثبيت تطبيقات باستخدام حزم MSIX مباشرة. صمم المهاجمون حزم التصيد الاحتيالي التي خدعت المستخدمين للنقر على هذه الرابط، مما أدى إلى تثبيت برامج ضارة متخفية في شكل برامج شرعية بهذا التنسيق. كما يمكنك أن تتخيل، فإن الثغرة الأمنية تعرض بياناتنا الشخصية المخزنة على الكمبيوتر للخطر. ولكن الآن قامت مايكروسوفت بإصلاح هذه المشكلة من خلال تصحيح الأمان الذي أرسلته لتو إلى أجهزة الكمبيوتر المتوافقة التي تعمل بنظام ويندوز. يعمل هذا التحديث الذي نخبرك به على تعطيل استخدام MS App Installer افتراضيا لمنع وصول هذه الرموز الضارة، ويعني التغيير أنه لم يعد بإمكان المستخدمين تثبيت التطبيقات مباشرة من صفحات الويب، حيث يتطلب منا الآن تنزيل حزم MSIX أولا. وبهذه الطريقة يمكن الآن لبرامج مكافحة الفيروسات التي قمنا بتثبيته، على سبيل المثال ويندوز ديفندر، فحص هذا الملف بحثا عن التهديدات لحظره إذا لزم الأمر. التحديثات يتم من خلال قسم تحديثات الويندوز في حاسوبك. افتح التحديثات لجهازك لحماية نفسك. شكرا لاستماعكم، في حفظ الله.